السلام عليكم. النهاردة هنعمل البط بورق العنب بطريقة تسوية مختلفة. احنا مش هنسلق البط، احنا هنعمل له طريقة كده مختلفة هتخلي البط يستوي معانا في وقت قليل جدا. كمان اللحم بتاع البط هيبقى دايب معايا. هقولك ازاي ورق العنب ما يفكش معانا ويبقى مستوي كويس والرز ما يعجنش ابدا معايا. كمان هقولك البط ازاي ما يبقاش ليه ريحة زفارة. ان شاء الله الفيديو يعجبك، بس قبل ما ابدا ما تنسونيش بلايك وشير وسبسكرايب وتفعلي الجرس علشان يوصلك كل جديد. يلا بينا نبدا وصفتنا ونشوف مقاديرنا مع بعض. عندي هنا بطايه زي ما انتم شايفين، متنضفه كويس جدا، حجمها ولا كبير ولا صغير، هي وسط. ببقى منضفاها كويس جدا. هقول لكم على محلول الملح دلوقتي اللي انا بغسلها فيها علشان ما يبقاش فيه ريحه زفاره فيها ابدا، وطبعا ببقى شايله اي ريش زياده فيها او اي حاجه. دلوقتي عندي بقى الخلطة اللي انا هعملها دلوقتي وهتبلها بيها: بصلاية كبيرة مبشورة، معلقة صغيرة من الملح والفلفل الاسود وكمان البابريكا. كمان هحط طماطماية صغيرة مبشورة. طبعا الخلطة اللي انا بحطها دي بتخلي طعم البط تحفة جدا. بقلبهم كده كويس مع بعض، بخلطهم كده كويس مع بعض. الخطوة دي مهمة جدا علشان تدي طعم للحم بتاع البط، لان احنا مش هنسلقه ولا اي حاجة، فاحنا عايزين اللحم يبقى واخد طعم كويس. طبعا عايزة اقولك ان التتبيلة دي بنسيبها ليلة كاملة، ولو احنا مستعجلين عليها بنقعدها 4 ساعات على الاقل، علشان البط طبعا يبقى واخد من طعم التتبيلة بتاعة البصل والطماطم والملح وكل الحاجة اللي احنا حطيناها. انا ما بحبش ازود ابدا في التوابل علشان طعم البط يبقى باين، يعني بلاش نحط بهارات كتيرة. هي ملح وفلفل اسود وبابريكا علشان برضو اللون بتاعها يبقى لونه احمر وحلو في التسوية. بفتح كده بايديا، بوسع بين الجلد واللحم وبدخل التتبيلة كده زي ما انتوا شايفين. الخطوة دي مهمة جدا، بتدي نكهة حلوة قوي للبط. عايزه اقولك بقى على المحلول اللي احنا بننقع فيه البط، مهم جدا جدا علشان ما يبقاش للبط اي ريحه زفاره. انا بجيب لتر من الميه، بحط له معلقه صغيره من الملح، معلقه صغيره من السكر، معلقه كبيره من الدقيق. كمان بحط له ربع كوبايه من الخل، وربع كوبايه من عصير البرتقال، والقشر بتاع البرتقال كمان بحطه فيه. وبرضو الليمون ليمونه، بعصرها كويس جدا، وبحط برضو القشر بتاعها. كل الحاجات دي بتشيل الزفارة. وكمان ممكن نحط اعواد قرفة اللي هي الخشب، بلاش البودر، نحط اللي هي الاعواد الخشب. لو نقدر نسيبها في التتبيلة يوم كامل او ليلة كاملة، طبعا هتخلي ريحة الزفارة مش موجودة ابدا، غير ان هي كمان هتخلي اللحم بتاع البط يستوي معايا بسرعة. كل الحاجات اللي احنا بنعملها دي بتظبط معاكي البط وبتخليه مستوي كويس جدا. طيب لو احنا مستعجلين بقى على البطاية وعايزين نسويها على طول في نفس اليوم، عادي مفيش اي مشكلة. بسيبها في محلول الملح ده لمدة ساعتين، وبعد كده بصفيها كويس جدا من المحلول، وبنشفها بالمناديل بتاعة المطبخ. مش عايزة فيها اي نقطة مية خالص. وبعد كده ببتدي احط لها التتبيلة دي. بصوا شايفين البابريكا مدياها لون حلو قوي. اللون ده هيبقى ظاهر معايا في التسوية، مش هحتاج احط اي حاجة خالص. الجناحات اللي هي في الجنب دي بحب قوي احط لها استيك كده اللي هي الصغيرة بتاعة الاسنان علشان تبقى ملمومة، يبقى شكلها حلو. ونقفل رجليها كده بالمنظر ده، ونسيبها بقى متبلة في التلاجة، ونغطيها طبعا كويس اكبر وقت ممكن انت تقدري تتبليها فيه. هتديكي نتيجة تسوية مظبوطة جدا. بعد كده انا هسيبها طبعا ليلة كاملة، وبعد كده هرجع بقى اقول لكم هنعمل ايه فيها. نيجي بقى لورق العنب اللي احنا هنعمله. ركزي كويس جدا في الحاجات اللي انا هقولك عليها. انا عندي هنا ورق عنب، طبعا انا مخزناه في الفريزر. بطلع على قد الكمية اللي انا عايزاها وبحطه في مية مغلية. اول ما بياخد اللون كده زي ما انتوا شايفين اللي هو اللون الغامق ده، ببتدي اطلعه واصفيه من المية. انا دلوقتي مش هعمل تسبيكة خالص لورق العنب، انا هعمله ني في ني، لان البط اصلا دسم. فانا مش محتاجة ان انا اسبك خالص الخلطة بتاعت ورق العنب. حطيت معلقتين كبار من صلصة الطماطم، وطماطماية كبيرة مبشورة، ومكعب مرق الدجاج. دي اختياري لو انت حابة تحطيها، بس بتدي طعم حلو قوي لورق العنب. هحط ملح وفلفل اسود،
طبعا في كمون بس انا حطيته بعد كده. هتحطي برضو كمون مع الخلطة. بقلبهم بقى كويس جدا. حطيت بصلاية كبيرة برضو مبشورة. ودي طبعا الخضرة اللي هي شبت وبقدونس وكزبرة. كل ما تخلي آه، الخضرة كتيرة في ورق العنب او المحشي عامة بيديله طعم حلو قوي. طبعا بنبقى غسلينها كويس جدا ومصفيينها. انا مش عايزة اي سوائل خالص في الخلطة، علشان المحشي عامة لما بتيجي تعمليه وتبقى الخلطة بتاعته ما فيهاش اي سوائل خالص بيديكي تست حلو قوي، وكمان الخلطة بتفضل موجودة فيه. حطيت كوباية من الرز الابيض المصري بتاعنا، طبعا مغسول ومتصفي كويس جدا. وحطيت معلقتين كبار من الزيت. المعلقتين بقى اللي انا بحطهم الزيت دي بتخلي الورق العنب ما يعجنش معايا، الرز ما يعجنش معايا، وكمان تحسي ان هو مفلفل كده وكويس. بقلب بقى كل الخلطة دي مع بعض. عايزة اقولك ان صلصة الطماطم مهمة جدا علشان تديله لون حلو. بعد ما قلبت كده الخلطة كلها مع بعض، هقولك بقى ازاي نلف ورق العنب وما يفكش معانا ابدا وكله يبقى مقاس واحد. عندي هنا بجيب ورق العنب كده بالمنظر ده زي ما انتوا شايفين. طبعا الورقة كبيرة جدا، ما ينفعش الفها كلها مرة واحدة. لو لفتيها كلها هتحس ان ورق العنب كله الرز فيه قليل والورق كتير. بقسم كده الورقة نصين كده زي ما انتوا شايفين، علشان الصباع بتاع ورق العنب يبقى صغير، ما زي اللي احنا بنجيبه من المطاعم بره. زي ما انتوا شايفين كده بيبقى فيه الظهر بتاعه بتبقى فيه حتة خشنة وحتة ناعمة. انا بحط الرز ناحية الحتة اللي هي الخشنة، مش بخليها من بره. وبقفل كده من الجنبين زي ما انتوا شايفين. مستحيل يفك معاكي ابدا ابدا، وهيتلف معاكي بكل سهولة. بعد كده طبعا وانا بلف كده بضغط لجوه، وانا بلف بضغط وبلم من الجوانب كده زي ما انتوا شايفين، علشان يطلع كله سوا واحد. وبعد كده بلفها. طبعا ما ينفعش تبقى مهوية ابدا. لو هي حسيتيها ان هي مش يعني مش ماسكة معاكي شوية، لفيها كويس بالمنظر ده كده زي ما انتوا شايفين. نلف واحدة كمان. بخلي الناحية اللي هي الخشنة هي اللي جوه. وبحط الرز كده برضو مش بملاه رز قوي. وابتدي اقفل من الجنب ده ومن الجنب ده، علشان الرز طبعا ما يخرجش معايا من الجناب. وانا بلف بضغط كده لجوه علشان ما تفكش معايا. وبلم كده بقى طبعا ورق العنب اللي في الجناب. بصوا الصباع عامل ازاي، كله مقاس واحد. كله كده هيطلع نفس المقاس. وكمان الصباع تحسيه صغير مش كبير. هوريكم واحدة كمان. بصوا كل ما احس ان الورقة بتاعت الورق العنب كبيرة بقسمها نصين. طريقة اللف دي لو قدامك ورق عنب هتعملي حلة كبيرة هيتلف معاكي على طول بكل سهولة من غير ما تتعبي فيه. انا هخلص الكمية كلها وبعد كده هرجع اوريها لكم هتبقى عاملة ازاي ونشوف هنعمل ايه بعد كده. انا كده بعد ما خلصت الكمية كلها هبتدي بقى احشيها في البطاية دلوقتي. هحط طبعا ورق العنب كله جنب بعض زي كأنك بتحطيها في الحلة بالظبط، والناحية اللي احنا قفلنا منها هي اللي تبقى من تحت. ابتدي ارصهم كده زي كأني برصها في الحلة بالظبط. بعد اما اعمل الصف اللي تحت بعمل الصف اللي فوق لحد ما احس ان البطاية كلها اتملت، يعني احس ان ورق العنب كده ملاها. وحطي عادي ورق العنب ما تقلقيش خالص، مش هيعجن منك ولا اي حاجة وهيستوي طبعا. نخلي بالنا طبعا واحنا بنحطه لو في ورقة فكت معاكي طلعيها تاني زي ما انا عملت كده، واقفلها كويس وابتدي احطها حلو. بصوا انا بدخل ايديا كده وبشوف في مساحة ولا لا.
واحط كده زي ما انت شايفة بالمنظر ده. اهم حاجة الناحية اللي هي ملفوفة تبقى هي اللي محطوطة من تحت، علشان طبعا ما يفكش معانا، او يعني يحصل اي حاجة ان احنا نبقى ضامنين ان هو ما يفكش معايا. بملى كده بقى من بره زي ما انتوا شايفين كده. انا كده حطيته خلاص، يعني في مكان لواحدة كمان اهو. انا كده تمام قوي كده. كده خلاص حشيتها كلها بالمنظر ده زي ما انتوا شايفين. ابتدي بقى احط الجلد كده عليها بالمنظر ده، ومش هقفلها باي حاجة ولا هخيطها ولا اي حاجة. بقى الورق العنب اللي فضل معايا ده هبتدي احطه في حلة واسويه. نيجي بقى للتسوية اللي انا بقولكوا عليها. انا عندي هنا اللي هو الكيس الحراري. طبعا دول بيتجابوا موجودين مع بعض 3 اكياس كده مع بعض. هاخد كيس واحد بس. عايزه اقولك ان التسويه في الكيس الحراري بتسويها في مده قليله جدا، ما بياخدش وقت خالص. كمان البط مش هينشف معايا خالص في الفرن، لان احنا مغطيينه بالكيس ده، فالحراره كلها هتبقى مطريه الجلد واللحم وكل الحاجات اللي بتبقى موجوده. انا حطيت طماطميتين متقطعين كده زي ما انتوا شايفين، وبصلتين، وحطيت نص مكعب مرق الدجاج. طبعا بقى حطيت الكبدة والقناصة والحاجات اللي بتبقى موجودة مع البطاية. طبعا لو انتي مش حابة تحطي مكعب مرقة الدجاج ده، ممكن تحطي بقى مع الحاجات دي ورق لورا وحبهان، علشان برضو تدي نكهة حلوة قوي. لان طبعا الطماطم والبصل وكل الحاجات دي هتنزل السوائل بتاعتها، هتسوي البطاية يعني وهتدي طعم جدا للحم والجلد وكل الحاجات دي. بعد ما حطيتها كده بالمنظر ده، طبعا انا بجيب صينية عندي تبقى نفس المقاس بتاع البطاية علشان تستوي كويس. طبعا انا بقفل الكيس بيبقى معاه حاجة كده. آه، دي حاجة بتبقى موجودة معاها بتقفل الكيس. اقفلها كده كويس جدا بالمنظر ده. وطبعا ببقى مسخنه الفرن من قبليها بربع ساعه كده، يبقى الفرن طبعا سخن. ما ينفعش طبعا اسيب الكيس كده بالمنظر ده وادخله الفرن كده. لازم اعمل له كده كام فتحه علشان يدخل البخار طبعا اللي هيبقى جوه الكيس، ما يعني ما يفرقعش معانا في الفرن. لازم نفتحه كده كام فتحه عشان نعمل له تهويه. انا طبعا مش هحط ولا صلصة ولا اي حاجة علشان وشها يحمر. انا هوريكي هي هتحمر بسبب البابريكا اللي احنا حطيناها في الاول. مش هنحتاج خالص ان احنا نفتح عليها الشواية. طبعا حطيت بقى في الصينية زي ما انتوا شايفين كده مية سخنة علشان تستوي معايا على طول، وكمان عشان الكيس ما يلزقش معايا في الصينية. هبتدي ادخلها الفرن، وبعد كده تاخد السوا بتاعها. طبعا كل كيلو من البط بياخد ساعة في الفرن. شوفي بقى البطاية هتبقى قد ايه كام كيلو، واحسبي ان كل كيلو بياخد ساعة في الفرن. هي خلاص استوت معايا زي ما انتوا شايفين كده. بصوا، ولا فتحت عليها شواية ولا اي حاجة، زي الكيس ما هو مقفول. احمرت كده وشها وخدت اللون التمام. مش هحتاج ان انا احطها في شواية ابدا. وعايزة اقولك ان الجلد بتاعها كمان مش ناشف ولا اي حاجة، بسبب الكيس اللي احنا حطيناه. الكيس ده تحفة جدا في السوا. لو جربتي الكيس ده في السوا هتعمليه على طول في بط، في فراخ، في اي حاجة هتدخليها الفرن وعايزاها تستوي على طول. الكيس ده تحفة جدا. انا كده بفتح بقى الكيس بعد ما نسيبها تهدى طبعا شوية. آه بصوا اللون بتاعها تحفة جدا، مش محتاجة ان هي تتحط خالص في شواية، ولا حطيت لها صلصة ولا اي حاجة. طبعا كل السوائل اللي نزلت في الكيس دي مش برميها خالص. دي كل ده طعم البط والمحشي وكل الحاجات دي بشيلها طبعا وبصفيها، وبستخدمها في اي حاجات تاني بسقي بيها الرز، بعمل بيها محشي، اي حاجة بستخدمها فيها تاني.
انا كده خلصت الوصفة. زي ما انتوا شايفين ورق العنب اللي على الجنب اللي انا حطاه ده اللي فاض معايا، وانا سويته وحطيته كده على الجنب عشان يبقى شكله حلو. بصوا ورق العنب اللي موجود بقى جوه البطايه ما خرجش خالص وما فكش معايا. عايزه اقولك ان هو السوا بتاعه مظبوط جدا، مش هيعجن معاكي ابدا، ولا هتحسي ان هو الرزايه ناشفه فيه، لا مستويه جدا. عايزه اقولك كمان ان البطايه من كتر ما هي استوت اللحم بتاعها دايب جدا زي ما انتوا هتشوفوا كده دلوقتي. الكيس اللي احنا حطينا فيه البطايه ده خلاها تستوي بطريقه رهيبه. هتجربيها وهتشوفي الفرق بين ان احنا سلقناها وبين ان احنا حطيناها في ورق سوري في الكيس الحراري. السوا تحفه جدا كده زي ما انتوا شايفين، وورق العنب طبعا مستوي معايا مفكش خالص زي ما انتوا شايفين كده. اللفه زي ما هي ومستوي طبعا من جوه، ولونه الاحمر زي ما انتوا شفتوا كده بسبب الصلصه. آه عايزه اقولك ان طريقه التسويه دي هتخلص معاكي الحاجه في وقت قليل جدا. ادي السوائل اللي نزلت من البطه. طبعا بنستخدمها زي ما قلنا في حاجات تانية، نصفيها ونستخدمها. انا كده خلصت الوصفه، يا رب تكون عجبتكم. اشوفكم في فيديو جديد ووصفه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.